كدير البصله صاينه في الطاجين. الله راه هنا يكرمك. بصله، هنا بصله، في هاد الجهة الاخرى بصله. ولا فرزقو شي حاجة راه غادي يتصرف عليها، ولا ما فرزقوش راه غادي يزيد في حاله مني انا وجبد. بروسكم ما غادي يجيكم مقدم، شو راه يجيكم ساسكم اللي يشم فيه الريحة الطريقة جا. لا تعرفوا. دابا فرحانين وما قادنا فرحه. دابا امي انت اش كديري دابا؟ هاد الكبير كيليق البوقيه. كيفاش كيلاقي الروق؟ من الموت ديري في القرآن، ديري في القرآن، يقرا عليه، يقرا عليه القرآن. دابا هذا يتشرب امي هاد المغدير؟ قالوا هذا نطيب زين على مزيناته. على الحليب تبارك الله. شو هذه خيرات سيدي ربي، ربي يرضى علينا، ربي يرضى علينا، الحمد لله والشكر. اللهم لك الحمد. la famille، بزاف ديال الناس قالوا لي جمال بغيناك تصورنا الطبيعه. la famille، راه ديما الشتا دابا تقريبا امي قبل رمضان وهي كاينه الشتا عندنا. الحمد لله. ها انتم la famille، راه كاع حتى الحفاري ديال الزيتون راه كلشي عمر. ها انتم، اللهم بارك، خير ديال مولانا كيطيح، الله يعطي علينا على قد النفع. ها انتم راه الشتا باقا جاية. راني اخف من الشتا طيح اليوم ونديكم حتى لهذاك البحر راه فينا هو. فينا بحر؟ ها هو، ها هذاك الواد راه بحال البحر، والحمد لله وشكروه والحمد لسيدي ربي، وحنا تايبين لله بخير وفضله وعطانا بلا منا. سلام عليكم، الله يجعل هاد الشتا تكون مباركة مسعوده علينا وعليكم. امين. وعلى المغرب وعلى امتي محمد. امين يا رب. الله يجعل سيدي ربي يفرح الوليدات والبنيات وكاع اللي كيتمنى في هذا الرزق، راه الدنيا راه ناشطة وفرحانه. دابا امي غير دابا غيولي الربيع وغيولي الربيع هو طير بيك، ها الربيع تبارك الله. شوف خيولاتنا وحنا راه الحمد لله ملي بغا يشبعوا البهايم. اللهم لك الحمد الحمد. لله، وما عرفتي ربي اش بغا يعطينا، حتى هذاك الشيء اللي قاعد يخلف لا هو راه مازال تجي فيه نطيفه. ياك امي؟ اييه. ونوض يا امي، حيدي من البرد، نوض. حمدنا الله وشكرنا وليدي. نهزك بويدي ولا تهزها راسك؟ ما قاعدة نهزها. ها نوضي يلا. دابا امي هذا غديري الروقي هذا ونشربوه منه، نشربوه منه، ولكن راه خاصك تصفية راه موسخ. باغا نصفيه بزويف رقيق. وما غدير مزيان يتشرب امي. ما غدي، هذه هي الكرامة اللي عطانا سيدي ربي، هذه هي الكرامة اللي عطانا الله ومولانا الكريم. ما غدير وما غدير، راه قاعد الدنيا من القهره، لا كان عاد العجاج لا يضر التراب. احنا من الحميدين. يلا امي يلا مشي. احنا من الحميدين، ولا فرزقو شي حاجة راه غادي يتصرف عليها، ولا ما فرزقوش راه غادي يزيد في حاله مني انا وجبد. والحمد لله، الحمد الله لله. يجعل سيدي ربي يصرفنا على اللي جاب الله. وراه آمين. المغرب كله فرحان، وراه الامة كلها فرحانة، وراه الدنيا ناشطة، وراه رمضان مبارك، راه جانا رمضان مبارك. والحمد لله، الحمد لله على كل حال. انا انت هذا الربيع كاع ما قدك، شو هاد الخيولات، انت كاع ما تضربي ضربه وتعمري لبقرتك خنشه. ايوا الله يجعل سيدي ربي يكمل. امين. الله يكمل بخير. شو الحفاري كاع ديال الزيتون راه عمرو، اللهم بارك. والله كنت دايرة من بكري، ها هي شحال، ها هي قاعدة دايرة من بكري، دايرة ما زلتو كاع ما زدتو. شنو هي امي؟ ها الصايا كان ما عندناش البير. اللهم بارك، الزويتينات كلشي عامر ومازال الشتا جاية. سيدي ربي الخير جا سيدي ربي، الله يدوزنا من فجوته. امين يا رب. الله يدوزنا من فضله. امين يا رب. الله يجعل ربي يسترنا ويستر الوليدات ويستر كاع عقيدة امتي محمد، يستر عقيدتنا على خير. امين يا ربي، امين. الله يجعل سيدنا ربي يشوف فينا. ها هو رحمنا ونتايبوا لله ونحمدوا الله ونشكروه، الحمد لله والشكر لله. باقي راه كاع ما كتقدروا لك هذا الشهر. سيدي ربي زيد العطية. هادشي اللي كاين la famille، راه كنبغي نبارطاجي معكم بحال هكا الطبيعة وهادشي، ولكن راه كاينه الشتا، راه كتصبح مع الصباح بالليل، راه قبل رمضان وهي كاينه الشتا، اللهم بارك. هادشي اللي كاين والله يعطي علينا على قد النفع. هادشي اللي كاين حتى البلاد راه كانت محتاجه الماء، هادشي اللي كاين. مسكينه كاع اللي كان مغرور فيها راه جاها، كاع اللي دازت غرتها كاع عامين هادي عطاها هاد العام تبارك الله، كاع عليها غرتها، كانت عطشانة وكانت ما فيهاش الماء وكانت ناشفة، ولكن الحمد لله. دابا امي راه ما بقات تصبت عندنا الشتا بحال ما كان شحال هذا. هيلي. هي اللي عندهم ما جاتش، وحمد الله قاعد يعطى لينا ربي زينه، عطينا كل خير. الحمد لله، الحمد لله. عطينا كل خير. هادشي اللي كاين la famille، ان شاء الله غادي نتقاسموا معكم حتى الفطير ديالنا. هادشي اللي كاين، والله يدير اللي فيها الخير. غير بانت ليا الوالدة غتمشي تجيب هاد الماء ديال الشتا باغا ديروا رقيه. هادشي اللي كاين la famille، بلا ما نطول عليكم، خليكم معنا. فرقنا. وامي. فرقنا انت علاش كلشي. هادشي جالسة تفرقي فيه؟ على انتم اللي ضامكم على العيد ما كاينش، راه عامين وحنا ما نعيدوش. الملك اللي قال لنا. دابا في حياتك امي انت عامين اللي ما عيطتوش، اللي ما كانش فيها العيد. عامين ما عيدناش. في عهد حسن الثاني. كل عام، عام الحسن الثاني. اذا هذه العام الثالث. انا ما عمرني عقلت على شي عام. لا لا، ما عقلتي، ما عقلتي كاع، ما زدتي. وكان الحق خالتي شي كنتي ما فرقنا السقيطه، السقيطه فرقناها من النص. la famille، راه كنتقاسموا معاكم داكشي اللي قسم الله. حتى الفطور دابا راه بقات لي شي دقيقة تقريبا. انا ديال كتقلب. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ فرقنا الكرشه. معنا انسه السلام نوال. عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كي دايرين مع رمضان؟ كملي امي. فرقنا الكرشه، فرقنا السقيطه، فرقنا الفويد، ودا هو حقه وحنا شدينا حقنا هنايا في هاد الويل، هاد المحل. وراه ما كانش عليكم تذبحوني، ما معيدينش الناس، راه ما كانش عليكم نتوما ايوا تذبحوا. الناس يذبحونا، خنز ليهم. كيفاش خنز ليهم؟ انتم دوكا نهار العيد تحاولوا راسكم، ما غادي يجيكم مقدم، راه يجيكم ساسكم، اللي يشم فيه الريحة يدير يقيد فيه. يشم بنادم واش؟ اللي يشم الريحة ديال العيد. ريحه الشوا. ريحه الشوا غادي يدخل. هو دخل الدار خالتي. ايوا واش معيدين ولا لا؟ وليدو. لا تعرفوا. دابا امي انت جوج اعياد كبار ما معيداش في عهد حسن الثاني. عيد جاب لي، جابو كبيبي وجاب لينا فؤاد. وشوية. ايوا واش بغا يدير؟ انت معيده بيبي، اش بغا يدير؟ فؤاد، ذبحنا البيبي انا ووليداتي، وانت ما كاين، ما كنتي ما زدتي، وعيدنا والناس. والعيد الاخر ناضوا الناس اللي ذبحوا ما حاروش في الكلمة تاع سيدنا محمد، ما حاروش فيها، خنز ليهم. هذا الحسن الثاني يا أمي، الحسن الله يرحمه. الثاني. في هذا النهار هذا. خنز ليهم. حيت عيدوا خنز ليهم، الناس اللي ما عيدوش لا. ما خسر ليهم والو. لا. la famille، امي راه تقريبا جوج اعياد اللي ما عيداتش مع حسن الثاني تاع في الحياة ديالنا. دابا العيد الاول نوالتي تقريبا العيد الاول. ما حكيناش. ناديه حتى هي كذلك. la famille، اليوم راه انا اللي مطيب لهم الطاجين. كي جاك الطاجين ناديه؟ زوين. غسل وليدي، الله يعطيك الصحه. ها انتم la famille، دابا هاد الطريقة هذه زوينه. دابا درت لكم البصله صاينه، ها انتم la famille. غسل وليدي، الله بارك. يكرمك. كدير البصله صاينه في الطاجين. الله راه هنا يكرمك. بصله، هنا بصله، في هاد الجهة الاخرى بصله، في هاد الجهه، ودرت لهم بالزبيب والزيتون. كي جاك الطاجين ناديه؟ زوين. لا. تعلمتي الطريقة اللي درتي ولا ما تعلمتيش فيها؟ وتعلم. الله يعطيك الصحة وليدي، الله يعطيك الصحة، الله يعاونك. الله يحفظك امي. الله يعاونك. la famille، كنتقاسم معكم داكشي اللي قسم الله، والله يدير اللي فيها الخير. وليدي، الله. الله يحفظك امي. وامي شي دعوه مع la famille ديالنا قبل ما نسالوا الفيديو. وليداتي، يا بنياتي، الله يجعل سيدي ربي وهاد العام المبارك وهاد الشهر المبارك اللي فرحان فيه القوي الضعيف، كل هاد الدنيا فرحانه، الله يجعل سيدي ربي يفرحكم مع وليداتكم ومع بنياتكم ومع العائلة كلها، والله يفرح المغرب. امين. راه المغرب فرحان. الله يحفظ سيدي محمد السادس. امين يا الله رب. يشافيه. امين يا رب. الله يفرح الجميع. امين يا رب. الله يجعل سيدي ربي يطب اللي مريض واللي عيان واللي مخصوص، الله يجيب لي. امين يا رب. الله يجعل سيدي ربي يكرمنا في الدنيا وفي الاخره. امين. الله يهداته وعلى البهيمات شكون وعلى اللي موجد لنا هذا أمة الخبز؟ محمد. انا اللي جزاك واجدة. الله. ناديه، الخبز هذا نوال. الله يجعل سيدي جوجي ربي. يا ناديه. وانت ايش دايرة؟ انا كنت مريضه. الله يجعل سيدي ربي يكرمنا ويكرم أمة محمد الجميع. انت جايبينك تريحي عندنا، اش قاي على راسك؟ لا بتخدمي على راسك. هادشي اللي كاين la famille، والله يدير لي فيها الخير، وتحياتي لكم. راه كنتقاسموا معكم داكشي اللي قسم الله، والله يدير لي فيها الخير. اش بغيت تقول يا امي la famille ديالنا؟ وليداتي، الله يجعل ربي يفرحنا ويفرحكم. امين يا رب. هادشي اللي كاين la famille، حتى دابا راه قرب يفطر عندنا الحال، المغرب ضرب. هادشي اللي كاين، والله يدير لي فيها الخير، وتحياتي لكم، ونتلاقاو ان شاء الله الفيديو الجاي. والحمد لله رب العالمين.